السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المتتبعين الأعزاء الأوفياء، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا la vidéo ديال اليوم. اليوم اخوتي روتين جديد ونهار جديد كما العادة. ها انتم اخوتي جبت الدجاجات ديالي هنا ياكلوا. ها انتم راني طلقت باللوز هذا الصباح ثاني، اللوز الكبير. ها انتم هذا هو الفليليس اللي كنت شاركت معكم، كانت الطوبه من الجنوحات ديالو، هو بدا كيبرق. ها انتم كنت ديتو للدار عندي هي كنت ساده عليه فواحد الكربة وكنعطيه الماكلة، ودابا جبتو عند الفليسات. ولكن بان لي مسكين باقي فيها. نتوما ملي تحرك داز منه شوية الدم من ظهره، mais واقيلا غادي نردو، لان الفلاسي الا شافوا الدم في الفلوس غادي يبداو ينقبوا فيه ثاني. ها انتم اخوتي دابا راه الدجاج مشروك ليا مع الفلوس هذاك الكبير. كاينين اللي كيبقاو لداخل في السجنه ما كيبغوش يخرجوا، غندير لهم شوية الماكلة ليه واخا حاله عليهم السجنه كيبقاو لداخل. يلا المتابعين ديالنا العزاز اللي باقي ما اشترك في القناة يشارك، واللي اول مرة كيشاهد القناة ديالي ما ينساش يت abonner، يضغط على الزر الاحمر subscribe. وشكرا للناس اللي متبعينا والناس اللي كيكتبوا لنا التعاليق، شكرا لكم على التعاليق ديالكم الزوينة للتحفيز. واللي شاهد الفيديو خوتي يدير لنا like ويدير تعليق، اللي ما قاريش يدير لنا واخا غير قليل. بالنسبة خوتي للحصيله ديال هاد السيمانة ان شاء الله غادي نوريها لكم ديال البيض، غادي نوريكم شحال جمعت. عندي انا هنايا شي 27 دجاجه بلا هذاك الفلوس ما نحسوش لان باقي صغير، غير الدجاجات كاينه 27، ولكن راه ماشي كلشي كيبيض، راه كاينات اللي عندهم فليسات وكاينات اللي هنايا قارقين. هانتوما كما كتشوفوا ساده عليهم، هانتوما هنا راه لحت ليهم الخضرة وماطيشه داكشي اللي جبت منه البقرة. اللي ما كتبغيش تاكل البقرة كنجيبوه هنا جوج الدجاج الصباح بكري. وبالنسبة للبيض اخوتي راه كينقص في هاد الايامات، فهمتوا؟ البيض راه كينقص على حساب الدجاج كيبدا كيبدل في الريش. هانتوما هاد الفيوميه هادي راه كينقب الفروج من هنايا. نتوما ملي كتكون كتفحل كينتفها، علاش الفروج ملي كيكبر كيولي في واحد السن خاصو يتبدل، الفراج كيوليو كبار، كيوليو هذاك القمقم ديالهم ماضي، كيولي يدير الدجاجة من الظهر ديالها، كينتف الدجاجة من الظهر ديالها. ها انتم اخوتي بالنسبة لهاد الفريريج، ها انتم كما كتشوفوا غادي نحيد ليه هاد العيبه اللي لهو. ها انتم غادي نحاول انني نحيدها وغادي نوريكم ما صرتش كيفاش ندير حتى نقاد مع الكاميرا، لان نشد غير التليفون بايد وحده. ها انتم حيدت لي هذيك اللعيبة اللي اللور، ها انتم اللي كتحيدوا ليه هذيك ديال اللور دغيا كيكبر. ها انتم حيدتيها شوية الريش، ماشي بزاف، ماشي تريشوه. ها انتم باش الفلوس دغيا يكبر. هادي هما غادي نحل عليهم، ما غاديش نخلي كاين الحرارة اليوم، غادي نحل عليهم نخليهم هنا يدوروا. هانتوما خوتي العلف اللي عطيت، درت ليها هي النخاله والشمندر والكرشان، الكرشان ديال الشعير. هانتوما قربيه بالتليفون باش يشوفوا. هانتوما الكرشان ديال الشعير باش تصح ليا. خرجتها هنايا للظل اللي نخليها تاكل وتبقى هنايا في الظل بلاتي واحد شوية. هاو نعاود نعومها ثاني. راه صبحت بخير اليوم، راه حلبت مزيان. اول مرة ملي جبتها يلاه حلبت ليا الجيطه، واليوم راه تذابح ليا. ها نتوما خوتي، وتحت الدبان حتى هو مابقاش كيقرص فيها. راني البارح ملي دوشت ليها الدبان نقص، وعقبت فيه العشية ثاني ملي جا مول الدار جاب الدواء، عاوتاني رشيت ليها الدواء على الجسم ديالها. غادي نعاود ثاني ندوش ليها اليوم ونعاود نداويها باش الدبان ما يبقاش يقرص فيها. خوتي راه العلف حداها خاصها تاكل، كتزوق باغا تهرب دابا، حيت كانت ملي كنخرجها برا كتشم الريحة ديال بنتها. وحلت ليا القياد. غادي نسالي، غادي نمشي دابا نعجن، نشعل الفران ونجي نعطيها تورد. نتوما خوتي كما كتشوفوا دابا جبت البهيمات ديالي هنايا كيوردوا. ها نتوما قولي هبه السلام عليكم للمتابعين. السلام عليكم متابعين قناتكم محمد تدقات. اليوم جيناكم في روتين جديد مع الاغنام، مع تربيه الاغنام والبقرة ومع تطيب الخبز. قالت لكم زعما غادي نشاركوا معكم حتى الفران حتى هو، حنا مشى عليه الفران دابا، غادي نشاركوا معكم ان شاء الله. وما تنساوناش بلايكات ولايكات باش تساعدونا باش يطلع الفيديو واشتراكات، وجمعه مباركة. جمعه مباركة هبه ان شاء الله. غدا غادي نمشيو ان شاء الله للجمعة ولا كتاب، غادي نصور لكم واحد الفيديو ان شاء الله، نشاركوا معكم السوق الاسبوعي ديالنا. الرحمن الرحيم، ونتمنوا لكم جمعه مباركة غدا باش ما تمنيتو يا ربي. وخليكم مع الفيديو ما تمشيو فين. دابا غادي نمشيو عند البقرة حتى هي نعطيوها حتى هي تورد. سدي هبه بنتي على هذوك، سدي على البهيم باش نعطيو البقرة حتى هي تورد. زيدي هبه في كليتي وقيله تتنا، زيدي ما قدمش الماء صافي. غنورد البقرة ونرجعو نكملوا ليهم المورد ديالهم. حلي ليا التير. فكي هبه، فكي داك التيور اللي ما وصلش ليا عند البقرة. انا خليت نعمرو هنايا عاد باش نقربوا ليها. يبا بنتي حركي واحد التحريكه الفران غادي يبقى ليا. غادي نوردها باش من نعطيها العلف تبدا تاكل، لان عطيتها العلف ما بغاش تاكل ليا. راني دركتوه هي دركتوها باش دركتوها على حساب الشمس باش ما يحماضش ليا. غادي نوردها ونرد ليها العلف ثاني. ها انتم واخا هكاك اليوم راه صبحت شوية ماشي بحال البارح. البارح راه كان الدبان ما يحيدش عليها، اليوم صبحت الحالة ديالها مزيانه وتحلت لها زعما الشهية. كالت مع ديك العشية ملي عومتها كالت مزيان وعلفت مزيان. راه كانت راه خوات، راه باقي العلف، باقي شوية العلف هي غادي نجيبوه لها. يلا هبه بنتي هزي معايا السطل، هزي معايا السطل، قربوا عاد. يلا دي التيود ردي لعاد الشياه عندك، تكبي لهم على روسك. زقيه زقيه من الفوق باش ما يبقاش ال tuyau يتملص، ودوري من الهيه وما تخليش البهايم يقرب وحده ال tuyau باش ما يتكبش لهم مع روسهم. باش نساليو وهبه ونعاودو ثاني نعوموها. ها انتم راه وردت دابا، غادي نرد ليها هاد العلف اللي كان عندها هنايا باش تعلف. نشوف انا بغات تاكلو ما بغاتش تاكلو، نجيب لها شوية ديال الربيع. ها انتم ملي وردت رجعت دابا كتاكل. ودابا غادي نمشي عند الفران تا هو نحركو باش دغيا نرمي الخبز. هانتوما خوتي بديت كنرمي الخبز دابا. شدي عليا هبه هنايا. هبه مسكينه ما حنا معنا مع هاد القناة، تصور معايا الفيديوهات مسكينه ديال البهايم، الفيديوهات ديال الدجاج ملي كندير في الروتين ديالي كتصور معايا وكتفرح الله يرضي عليها بنيتي. وراه كتمشي للسوق من الجمعة للجمعة، كتمشي للسوق كتبيع وتشري مع بابا ديما. هي تبارك الله كبكيه كتبيع وتشري احسن من سي محمد. الخبز ديال برا راه واخا فيه شوية التماره، راه الفران ديال البوطه شوية ماشي احسن، ديال الفران احسن، ديال الفران ديال برا احسن. انا غندير الفران ديال البوطه ولكن كيعجبني الفران ديال برا. وما كتعطلش، ماشي بحال الفران ديال البوطه كتبقاي جالسة حداها. ها انتم اخوتي راني رميت الخبز، خليت الخبز كيطيب وجيت عند البقرة حدايا هنايا. من حدي انا كنتسناك الخبز، نخلي الخبز يطيب على خاطره وكندوش البقرة حتى هي. ها انتم نديروا لها واحد الدوشه فيها الصباح. دوزت عليها بالشيته. نضربوا ليها الذراع باش يحيد من هذيك الصاد. هانتوما مسكين عاد تنقات. هانتوما مسكينه كتحس بالراحة، ما يدوش ليها البارح قال لي مول الدار عاد حلت ليها الشهية بدات كتاكل مزيان. صافي دابا غنخليها تقدر هنايا وندخلها نفك ليها ديك القنبه ديالها وندخلها نغسل يديا بعدا، نغسل ايدي وندخل الخبز حتى هو، وعاد باش نجي ندخلها. العلفه هو باقي شايط عليها هنايا، غطيتو على حساب الدجاج. ها انتم اخوتي انا جبت الخبز، ها انتم كما كتشوفوا، ها انتم مسكينه محمر ومجمر. ها انتم الخبز ديال البادية ديال الفران ديال بوقفله. يلا المتابعين ديالنا العزاز، ما تنسوناش اخوتي من اللايكات وال partage les vidéos والتعليقات الزوينين ديالكم. ما تنساوش بارطاجيو الفيديوهات وديروا اشتراك القناة وتفعيل الجرس وتضغطوا على زر الجرس بالجانب. وكنتمنى يعجبكم la vidéo، ويلا نتلاقاو في فيديو جديد مع روتين جديد. ويلا نقول لكم سلام. يلا اخوتي مسلامه عليكم، نتمنى الفيديو يعجبكم، والى اللقاء الى فيديو قادم بحول الله. وها انتم اخوتي بعد ما جيت من عند الدجاج، ها انتم كما كتشوفوا هنا شعلت الفران، راني مشعله الفران، شطبت زريبه اول حاجة باللي يسخن عليا الحال، وخرجت البقرة كنخلي ليها هذاك السطوان ديالها كيضربوا شوية البرد. ها انتم كما كتشوفوا هنا كنعمر في الماء باش نورد البهيمات، وخليكم مع الفيديو متشوفين. غادي نعوم البقرة حتى هي حتى نوردها، عاد باش نعومها هنايا، عاد ندخلها. هي راه سارحه ليا البهيمات. ها انتم كما كتشوفوا الفران شاعل. هبه بنتي عندك المعزات ياكلوا الميكا، حيدي داك الكرتون غياكلوا المعزات، حيديها. قولي السلام عليكم المتابعين. السلام عليكم متابعين قناة محمد مبتدئات. اليوم جيناكم في روتين جديد مع اغنام وتطيب الخبز ديال البادية الاحمر، خرج زوين ودال الفران ديال برا. كنت مع البقرة، قالت لكم خليكم مع البقرة تاعي. عندك هذيك الكرتونه راه كياكلوا فيها المعزات، حيدي لهم الكرتونه من قدام. لا حيدي لهم الكرتونه من قدامهم، هما ما يفهموش لما حيدتي شي من قدام. ملي تكوني سارحه الميكه اللي بانت لك جمعيها، هبه ديري شي خنشه هاد البلاصة اللي كنسرحوا فيها قريبه لينا، وجمعي فيها الميكه باش البهيم ما يبقاوش يلقطوا في الميكه. يلا حبسي دابا تنعمر الماء باش ما يبقاش يركب لهم على روسي. خشية خشية معاك في الفران، خشية. يلا اجي حبسي لي البهيم راه غادي نهربوا بالمعمر ليا الماء. هانتوما الفران شاعل حدايا وانا كنشقى الشقة حدايا، ما كيجي فين يهبل ليا الفران غير من الخبز. صافي نسالي الشقة ديالي، ندخل نغدي الدراري واللي يغسل حالته صافي، وكنرتاحوا. ملي كتنوض بكري دغيا كتكمل الشقة ديالك. وهبه اليوم غادا تمشي تغسل حتى هي باش غدا ان شاء الله تمشي للسوق ديال الجمعة. مباركة عليكم وعلينا. كنتمنى تمشيو للمسجد وتصدقوا وتحطوا الطعام اللي كيمشيو للجامع. كنتمنى من كل قلبي جمعه مباركة يا ربي. كنتمنى يوم الجمعة تاخذوا حسنات مباركة من عند الله، وقولوا امين. قالت لكم زعما كنتمنى لكم جمعه مباركة، وزعما اللي بغى يعطي شي حاجة كيعطي الكسكس نهار الجمعة. حنا عندنا في جمعه ديال كيسر اللي كيجيبوا الناس الكسكس كيصدقوا. كاينين الناس اللي ما عندهمش، الناس الدراوش كيدوزوا نهار الجمعة كيدوزوا حدا المسجد ديال السوق ديال جمعه كيسر. وان شاء الله الا كتاب ان شاء الله غدا باغي نمشي للجمعة ديال كيسر، باغي ندير واحد الفرارج وغندي معايا البيض، ولا كتاب غادي نصور لكم. يلا هبه بنتي دخلي البهيمات على حساب الشمس. هانتوما الخرفان اليوم كاع ما فرزتهم والفا كنفرزهم ونعطيهم العلف، ما ساليتش ما فرزتهمش. دخلي ما دخلي ما بنتي دابا عطيهم يوردوا. شوفي لا عمرت هذيك الطاولة ديال الشياه، دوزي ليا tuyau برا باش نعمر البقرة حتى هي الماء برا. صافي راه عامر الماء، خلي صافي غنطفي الروبيني. صافي يلا حيدي التي باش نعطي البقرة حتى هي نعطيها تورد. دوزي ليا ال tuyau، دوزي ليا ال tuyau هي باش نعطي البقرة حتى هي تورد.